الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين. أولا نبدأ بالصلاة على سيدنا محمد وعليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم 23/7/2024 نقوم بحمد الله وفضله بتجهيز وتوزيع الطعام على النازحين عندنا في قطاع غزة، وذلك بتبرع كريم من مؤسسة براسكس. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء، ويعافيكم الإسلام والمسلمين، اللهم آمين آمين. عبدتك إيمانا وحبا وطاعة وأنس الرضا يا رب قد حل في صدري. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا الله في داخلي يسري.